بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في إطار تهيئ لاجتياز الامتحان الإشهادي الخاص بموس باوربوينت 2016، سأحاول تصحيح المشروع أو البروجي رقم 1 الخاص بهذه السلسلة. وهذا المشروع هذا يتكون من 7 ديال لي طاش اللي غنحاولو نجيب عنها الواحدة تلو الأخرى. نبداو بالطاش رقم 1. الطاش رقم 1 كتقول لنا كريي une nouvelle disposition de diapositive nommée personnalisée 1. إذا نكوبي هذا لو هذا اللي بغينا نعطيوه الديسبوزيسيون ديال الديابوزيتيف اللي غنكريو avec un espace réservé pour l'image à gauche et un espace réservé au texte à droite. بالنسبة لا طاي ولا بوزيسيون ديال هاد لي زيسباس اللي غادي نانسيريو، إذا سون زامبورطونس، يعني ليس مهمين بالنسبة لنا لا طاي ولا بوزيسيون ديالهم. إذا باش نجاوبو على هاد لاطاش هادي غنمشيو لافيشاج، ماسك ديابوزيتيف، في لو جروب modifier la forme de base عندنا insérer une disposition. إذا ها هو تنصير لينا هاد disposition، غادي نغونوميوه نعطوه الاسم اللي يطلبون منا بيرسوناليزي 1 بيرسوناليزي 1 غونومي حنا سميناه، وغادي ننسيريو فيه واحد من في الجروب ميزون اون باج دي ماسك. غننسيريو واحد ليسباس ريزيرفي بوغ ليماج، ونعاود نرجعو للماسك ديابوزيتيف باش ننسيريو واحد ليسباس ريزيرفي لو تكست في لادغوات. لاحظوا بالنسبة لاطاي والبوزيسيون ديالهم ما مهمينش. إذا غادي ندير ماسك ديابوزيتيف وندير ديزاكتيفي المود ماسك. لأن هكذا جاوبت على طاش 1. غنسامر إلى طاش رقم طاش نيميرو 2 ديسبوزي لي زيماج دو ديابوزيتيف 2. إذا غنمشي لديابوزيتيف 2 اللي عندها لو تيتر لو بون شومان، غنلقاو فيها 4 ديال لي زيماج راهم مسميين ميسيون كولابوغاتور بيتشي بلانيفي. نحاول نسيليكسيونيهم ب4 بكونترول كليك غوش. من بعد غادي نحاول نالينيهم سيغ لوغ سونتر. انا غنمشي لو جروب ديسان اورغانيزي aligné au milieu. إذا غنلاحظو هما تالينياو سيغ لوغ سونتر. هكذا جاوبت على لاطاش 2. غادي نمر لاطاش 3 réorganiser l'animation des images de la diapositive 2. دائما أنا كاين في la diapositive numéro 2 de manière à les faire apparaître en fondu, une par une de gauche à droite. إذا تبان هادي وتبعها الثانية وتبعها الثالثة وتبعها الرابعة، هما راه ديجا عندهم دي زانيماسيون ديالهم. غنمشيو لونغلي انيماسيون. هنا غادي نلاحظو الي فيغ اباريتر اون فوندي. إذا هي فوندي. غادي نافيشي الفولي دانيماسيون وهذا لو جروب انيماسيون افونسي فولي دانيماسيون. غادي نلاحظو هنايا هاد ليماج 29 هي اللي غادي تبان لينا الاولى، وغتبعها ليماج اللي سميتها بيجي هي الثانيه. وغتلاحظو هنا راه نقصنا هاد كولابوغاتور. من بعد مشينا ليماج 32 اللي هي سميتها بلانيفي. عاد غادي نرجعو ليماج 30. هما راه طلبو منا
باش aller faire apparaître en fondu une parine de gauche à droite. إذا هاد l'image طون l'animation ديالها غادي نحاولو نديروها هي الثانية. إذا غادي تكون عندنا l'image هانتوما تلاحظوها لي تبعها l'image الثانية l'image الثالثة ثم l'image نيميرو 32 هي الرابعة. إذا هذا هو المطلوب منا وغندوزو للطاش نيميرو 4 numéro 4. Dans la diapositive 3, modifier la couleur de l'icône de la voiture. L'icône de la voiture a la couleur rouge. On va modifier le bleu. إذا غنكليكيو هنا تلاحظوا معايا هنايا واحد لونغلي ديناميك ملي سيليكسيونيت هاد ليكون ديال لا فواتير ها هي تزاد ديال ليكون ديناميك فورما وغنمشي لغومبليساج وفي لي كولور ستاندار عوض روج غنختار بلو. إذا هاهي ولات بلو رومبليساج ديالها والكونتور غادي يكون في لي كولور ستاندار أيضا غادي نختارو جون. إذا حنا جاوبنا على هاد لاطاش 4 وغادي نمر دابا لطاش 5. دون لا ديابوزيتيف 3 توجور في لا ديابوزيتيف 3 انيمي ليكون دو لا فواتير افان كيل اونتر باغ لا دروات. إذا هاهي مسيليكسيونيها غادي نمشي لانيماسيون نلاحظو هنا اوكين انيماسيون حنا طلبو مني افان كيل اونتر باغ لا دروات. إذا ها اونطري بيسك ولكن كنلاحظو إلا خدينا لابيرسي دابا راها كتدخل لينا من الاسفل للاعلى. حنا اللي مطلوب منا خاصها تجي من لا دروات لا غوش. اذا نمشي لوبسيون ايفي وندير هنايا ابارتير دو لا دروات. اذا نعاودو نشوفو لا بيرسي. اذا هادشي اللي مطلوب منا. غادي نمر دابا لاطاش 6. طاش 6 enregistrer la présentation. هاد لا بريزونطاسيون هادي اللي عندنا غادي نحاولو نديرو لها لونجسترومون في لو دوسيي دوكيمون سو فورم دان فيشي بي دي اف انتيتيلي غنسموه نيت بريزونطاسيون ولكن في لو تيب ديال الفيشي غادي خصو يكون بي دي اف. غنمشي للفيشي غندير اونجستري سو غادي نمشيو نبحثو على لومبلاسمون فين غادي نسجلوه يعني في الدوكيمون. لاحظوا على لومبلاسمون دوكيمون الاسم ديالو غادي نسميوه بريزونطاسيون ولكن في لو تيب ديالو هنا فين غادي نختارو بي دي اف. اذا دوكيمون لو نون في لومبلاسمون دوسي دوكيمون نون دو فيشي بريزونطاسيون لو تيب ديال الفيشي هي بي دي اف وندير اونغوجيستري. اذا ها هو عندنا بريزونطاسيون بوان بي دي اف وهذا غادي نسدوه غادي ندوزو لاطاش 7. Configurer l'impression pour imprimer uniquement la section introduction. Uniquement la section introduction. غنمشي للفيشي imprimer وهنا في لي بارامتر في هذا لو بروميير شوا ديالو غادي نمشيو نختار introduction. وهكذا غادي نكون جاوبت على لي 16 ديال البروجي 1 من سلسلة موس 2016 et merci.